يا ميت أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا من وين ما كنتوا عم بتتابعونا، ويسعد كل أوقاتكم. نتمنى على طول إنها تكون سعيدة وجميلة، لهيك منحب إنه نحذركم لحتى تربحوا معنا ببرنامج حزورة وفزورة. ولحتى تعرفوا إجابة حزورة اليوم ركزوا معنا. إن ضربته برجع لك، وغيرته بتسبق أهلك، شو ما عطيته بقبل، وإذا طلعت بيطلع لك، بيعرك من لسانه وما بيعرفش جيرانه، حتى لو إنه نايم همسة بتوصل عذانه. إذا عرفتوا الإجابة ما عليكم إلا ترسلوا رسالة قصيرة على الأرقام الظاهرة على الشاشة. ركزوا منيح لحتى تعرفوا الإجابة وتربحوا معنا. كل التوفيق بنتمنى لكم إياه.